بيان. دونك عافاكم ركزوا معايا دابا شويه. اوكي، دونك دابا غتحسبوا لي الداله الاساسيه ديال الان التي تنعدم في واحد، يعني اف دو اكس كتساوي لانتيغرال مثلا واحد اكس الان ديال تي دي تي. دونك درت لكم تي باسكو عندنا اكس استعملنا، دونك ما عندناش الحق نعاودو نستعملو مره اخرى، سينو راه كنوليو كنخربقو. بيان. دونك دابا حسب لي بيان سور هذا هو المعنى ديال الداله الاصليه. غتجبد لي الداله الاصليه ديال الان التي تنعدم في واحد، يعني في الفقره السابقه عطيتكم الداله الاصليه وقلت لكم غنبرهنوا عليها، دونك غنبرهنوا عليها دابا بمكمله بالاجزاء. دونك حسب يعني كدير لي بان حسب المكمله بالاجزاء ولا دابخي لانتيغراسيون بار بارتي. دونك حسب المكامله الاجزاء نضع اوكي اي دو اكس و في بريم دو اكس. دونك اي دو اكس تو سامبلومون هي الداله اللي صعيب تجبد الداله الاصليه ديالها، اللي هي تو سامبلومون هي الالان. دونك هنا لاحظوا معايا راه هي واحد في الالان، وي ونو بيان، يعني واحد في الالان يعني حدوديه في الالان، يعني الداله الاصليه اللي صعيبه، يعني هنا غنمشيو بهذا الترتيب البيس يعني الان. اوكي دونك الان دو تي باغ اكزومبل نديرو دو تي باسكو يعني دو تي الفاريابل هو تي، دو تي كذلك بغينا نديرو دو اكس غنديرو هنا دو اكس. اوكي بيان. و بيان سور في بريم دو تي غناخدو هو واحد. دونك هادشي كيستلزم ليا ان اي بريم دو تي شنو غادي يساوي ليا تو سامبلومون الديريفي ديال هادي هي واحد على تي، الديريفي ديال الان او الاشتقاق الان هو واحد على تي، والداله الاصليه ديال واحد هي اكس اولا هي تي، حيت هنا دابا تي هو المتغير، يعني في دو تي كتساوي تي تو سامبلومون. يعني شنو نستنتج ان اف دو اكس اللي كتساوي لانتيغرال واحد اكس الان دو تي دي تي. دونك تو سامبلومون غندير الاصليه مع الاصليه يعني سا مع سا، وي نو. دونك بهذا المعنى الاصليه مع الاصليه وسط معطوفتين هادي مع هادي، يعني هي تي الان دو تي، وي نو. بيان. بيان سور لي بورن كيبقاو نفسهم، يعني واحد اكس، وهنا غديروا ناقص، ما تنساوش ناقص، ناقص ضروريه. اوكي بيان. دونك ناقص ومن بعد ديروا الانتيغرال، هادشي اللي لقيتو جديد يعني اي بريم و في. اوكي يعني داكشي الجديد، يعني هنا غتكون بيان سور واحد اكس، هنا غتلقاو واحد على تي في تي، يعني غتبقى لك واحد ديدو تي. بيان. دونك هادشي شنو كيساوي؟ هنا لا عوضتي باكس بيان سور غتعطيك اكس الين دو اكس، يعني اكس الين دو اكس، ولا عوضتي بواحد غتعطيك الين دو واحد هي صفر، يعني واحد في الين ديال واحد اللي هي صفر، يعني هادشي غيمشي يعني ناقص صفر غنكتبها لكم ماشي مشكل، ناقص والبريميتيف ديال واحد اولا الداله الاصليه ديال واحد هي تي. بيان سور كتمشي بنفس المتغير اللي كاين هنا تي واحد اكس. دونك كتساوي اكس الين دو اكس ناقص صفر هايدوها، وتبقى لينا بيان سور ناقص اكس ناقص مع ناقص بيان سور هي كوا هي زائد، وي نو باسكو عندنا ناقص هنايا، دونك مع هنا يعني تبقى هي زائد واحد. بيان. دونك هادي بيان سور هي الداله الاصليه لي سميتو، هادي هي الداله الاصليه اف، هي الداله الاصليه ل الان التي تنعدم في واحد. علاش قلت لكم تنعدم في واحد؟ تو سامبلومون لاحظتوا معايا هذه راه هي اف دو اكس، لا درتي اف ديال واحد تو سامبلومون شنو غتعطيك؟ غتعطيك واحد في الالان ديال واحد ناقص واحد زائد واحد، دونك تو سامبلومون هذه صفر، وناقص واحد زائد واحد يعني صفر. هادشي كنقول لك تنعدموا في واحد. بيان متفقين؟ تري تري بيان. دونك نمسح ونعطيو بيان نسبه لاخ طونجونت. بالنسبه للعلوم التجريبيه غير ركزوا معنا، هادشي راه فاسيل. اوكي دونك لاخ طونجونت. بيان. دونك دابا نجبدو بيان سور الداله الاصليه ديال لاخ طونجونت. اوكي دونك تو سامبلومون غنديرو لانتيغرال مثلا صفر الداله الاصليه ديال لاخ طونجونت التي تنعدم في صفر اكس ici x par exemple, on a l'arc tangente de t de t. Donc هذا شحال كيساوي؟ tout simplement محاسبة المكاملة بالأجزاء نضع u دو x أو u دو t مثلا، حيت باسكو درنا الفاريابل t بغينا نديرو x غنديرو هنا x tout simplement u دو t هنا v prime دو t. دونك اي دو تي كتساوي مثلا يعني اللي صعيب البيس يعني لاك طونجونت هي اللي صعيبه، دونك يعني هي اي دو تي لاك طونجونت دو تي.
وبيان سور في بريم غناخدها هي واحد باسكو هنا راه هي واحد في لاغ طونجونت واحد. دونك هادشي كيستلزم ان يو بريم دو تي شنو كيساوي لي بيان سور كيساوي لي 1 سور 1 زائد تي اس 2 وي ولا ديريفي ولا الاستقرار ديال لاغ طونجونت هي واحد على واحد زائد تي اس 2 والداله الاصليه ديال واحد هي تي. بيان دونك يعني اف دو اكس اللي كيساوي بيان سور هادشي دونك نديرو مباشرة. دونك الأصلية مع الأصلية يعني تي لاك طونجونت دو تي لي بورن هما 0 اكس ناقص متنساوش ناقص لانتيغرال 0 كوا اكس هادي في هادي يعني يو بريم في في يعني هي تي مقسومة على واحد زائد تي أس 2 دي دو تي. بيان دونك لاحظوا معايا مزيان واش تي عندها علاقه مع تي اس 2 وي ولا وي باسكو يعني عندنا تي اس 2 بريم هي دو تي ولكن خصنا واحد دو دونك غنجي دو ونقسم على دو ما درت والو تو سامبلومون وي ولا صافي متفقين. بيان سور بريميتيف ديال هادي بيان سور عارف بان الالان ديال اف دو تي مثلا راه هي بيان سور هي اف بريم دو تي على اف دو تي. لاحظوا معايا لا درت لا ديريفي ديال هادشي اللي تحت يعطينا هادشي يعني هذه كتكتب على شكل اف بريم مقسوم على اف يعني دار الاصل ديالها هي الالين اوكي. دونك بيان سور وبيان سور هذا الشيء راه موجب وي ونو ان بليس تي وكاري يعني نقدروا بلا ما نديروا القيمه المطلقه ماشي مشكل. دونك بيان سور هنا تعطينا اكس لاك طونجونت دو اكس ناقص صفر في لاك طونجونت ديال صفر يعني صفر ناقص واحد على اثنان. بيان سور الداله الاصليه ديال هذه قلنا شنو هي الين ديال واحد زائد تي اس 2 وي ونو باسكو هادشي قلنا بوزيتيف اوكي بوزيتيف لكل 0 اكس وي ولا بيان سور سا 0 اكس وي ولا تيا دونك ايكال اكس لاك طونجونت دو اكس ناقص واحد على اثنان. دونك غتعوض لي بيان سور باكس يعني تعطيك الالان ديال واحد زائد اكس اس 2 ناقص غتعوض لي تي بصفر يعني الالان ديال واحد دونك يعني كتبقى لي هو واحد زائد صفر يعني واحد باسكو منقدرش نحسبو بيان سور الان دو صفر اتونسيون اوكي. يلا دونك سا كيساوي بيان سور صفر غتبقى لي هادي دونك غتعطيني هي اكس لاك طونجونت دو اكس وي ولا ناقص واحد على اثنان الالان ديال واحد زائد اكس اس 2. بيان سور لا خصنا لا درنا لا ديريفي ديال هادي نورمالمون خصنا نلقاو هي لاك طونجونت نجربو ياك نجربو. قلت لكم هادي بيان سور هي الداله اف هي الداله الاصليه لي لاك طونجونت لاك طونجونت تو سامبلومون راه هي الداله الاصليه ديال الطونجونت وي ولا ديال الاصليه لا لاك طونجونت التي مالها تنعدم في كوا في 7. بيان دونك لاحظوا معايا ندير اف بريم دو اكس تو سامبلومون لاحظوا معايا مزيان غندير لا ديريفي ديال هاد البرودوي يعني هي لا ديريفي ديال اكس يعني هو واحد في لاك طونجونت من بعد غنضرب اكس هنا ندير اكس زائد غنضرب اكس في الديريفي ديال لاك طونجونت اولا الاشتقاق ديال لاك طونجونت هي واحد مقسومه على واحد زائد اكس اس 2 يعني اكس مقسومه على واحد زائد اكس اس 2 وي صح هادشي متفقين. بيان دونك لاحظوا معايا ناقص وبيان سور لا ديريفي ديال هادي تو سامبلومون عطاك واحد على اثنان. بيان سور لا ديريفي ديال هادي تو سامبلومون شنو قلت لكم هي 2 زيكس مقسومه على واحد زائد اكس اس 2. بيان سور 2 غتختزل مع 2 هنا عندنا ناقص هنا عندنا زائد دونك هادي غتمشي مع هادي غتبقى لي لاك طونجونت دونك هذاك الشيء صحيح. بيان دونك نمسحو نزيدو اخر مثال اللي مهم بزاف يعني غنستعمل هاد المره لانتيغراسيون باغ بارتي اولا المكمله بالاجزاء دو فوا يعني جوج ديال المرات اوكي. بيان دونك مثلا هاد التكامل غنرمز ليه باي احسب اي كيساوي التكامل مثلا ناخدو مثلا بي سيغ 4 نو باغ اكزومبل بي سيغ 2 مثلا ولا صفر بلس على اثنان ليكسبونسيال اكس سينوس اكس مثلا ديرو اكس قلت لك حسب لي هاد الانتيغرال. بيان دونك لاحظوا معايا غنديرو المكامله بالاجزاء ولكن هاد المره جوج مرات المكامله بالاجزاء. دونك لاحظوا معايا اي دو اكس شنو غنعطيها في بريم دو اكس شنو غنعطيها بيان سور هذيك البيس شنو اللي غنسبق واش ليكسبونسيال ولا السينوس
باسكو او قبل من سينوس، يعني غنسبق او ليكسبونسيال، يعني او دو اكس هو بيان سور او دو اكس، و في بريم دو اكس هي سينوس اكس، باسكو لا ديريفي ديال الاسي ديال سينوس راهم ساهلين بيان سور. شوف معايا، كنعاود لكم دائما الداله، باسكو يعني حتى انا ما كنحاولش نحفظهمش، يعني نكتبهم هنا. سينوس كوسينوس ناقص كوسينوس ناقص سينوس. بيان، دونك هادشي كيستلزم ان او بريم دو اكس نو غيساوي ليا ليكسبونسيال اكس، كيبقى نفس وي ونو. اي في دو اكس نو غيساوي ليا ديال الاسي ديال سينوس هي ناقص كوسينوس دو اكس، يعني اي غيساوي ليا مباشرة الدالة الأصلية مع الدالة الأصلية، يعني ناقص ليكسبونسيال اكس كوسينوس دو اكس صفر بي على اي اثنان ناقص، ومع هاد الناقص يعني غتكون عندي ناقص ليكسبونسيال اكس كوسينوس اكس، دونك تو سامبلومون هي ناقص مع ناقص يعني زائد ليكسبونسيال اكس كوسينوس دو اكس دي دو اكس، يعني هنا صفر بي سيغ دو. اوكي بيان، دونك لاحظوا معايا مزيان، عوض لي هنا مثلا بي سيغ دو، غتلقاني بيان سيغ ناقص ليكسبونسيال بي سيغ دو في كوسينوس بي سيغ دو اللي هو صفر، يعني مشات هادي، وبيان سيغ ناقص مع ناقص يعني تعطيني زائد، غتعوض لي بصفر او صفر يعني هي واحد في كوسينوس صفر اللي هي واحد، يعني تبقى لي زائد واحد زائد تكامل صفر بي على اثنان اكسبونسيال اكس كوسينوس دو اكس دي دو اكس. ياك دونك نفس الخدمه هنا غنديرها هنا، مثلا هادي بيان سور هي اي وينو، نفس العمليه غنديرها على هادي. دونك يعني غنعتبر مثلا اي دو اكس مكمله باجزاء واحده اخرى، اي دو اكس هي او اكس و في بريم دو اكس هي كوسينوس دو اكس. هادشي كيستلزم ان او بريم دو اكس كيساوي اكسبونسيال اكس، كنزرب حيت يعني خصني ندوز للفقره الجديده. دونك في دو اكس كتساوي بيان سور ديال الاسي ديال كوسينوس هي سينوس، دونك سينوس. بيان، دونك هادشي كيستلزم ان اي كتساوي ليا واحد زائد، دونك هادشي غندير بيان سور الاصليه مع الاصليه مباشره، باسكو عندنا هنا زائد ما عندناش مشكل، هادي في هادي يعني ليكسبونسيال اكس سينوس اكس. اوكي بيان سور في صفر بي سور دو ناقص لانتيغرال صفر بي سور دو ليكسبونسيال اكس سينوس دو اكس دي دو اكس. لاحظوا معايا مزيان واش هذا هو اي وي نو وي، دونك هذه هي اي. بيان، دونك هادشي بيان سور كيستلزم ان اي كتساوي واحد زائد، دونك هنا تعاود لي بي سور دو باغ اكزومبل، يعني بي سور دو يعني تعطيني واحد، عطيني ليكسبونسيال بي سور دو، ولا عوضتي بصفر غتعطيك بيان سور سينوس صفر اللي هي صفر، دونك مشات هذه كامله، دونك ناقص هنا يعني هي اي، يعني هادشي كيستلزم ان هنا غنجيبها الجهه الاخرى ناقص اي غنجيبها حدا اي، يعني تعطيني دو اي كتساوي كوا واحد زائد او أس بي على اثنان. دونك يستلزم ان كوا يعني اي في الاخير شنو غيعطيني؟ غيعطيني هذا الشيء مقسوم على اثنان، يعني واحد زائد او أس بي على اثنان مقسوم على اثنان. بيان، متفقين؟ لاحظتوا معايا درنا يعني لانتيغاسيون باغ بارتي اولا المكامله بالاجزاء مرتين، يعني باش حصلنا بيان سور، باسكو يعني هذا راه صعيب تحسبوا الا ما، يعني هذا الشيء راه صعيب تحسبوا، راه ما استعملتش مكمل بالاجزاء راه صعيبه بزاف. اوكي داكشي علاش بيان سور كنستكلجوا بالمكامله بالاجزاء، ومع ذلك راه ما حسبناهاش، راه لاحظوا معايا غير وصلنا لهنايا وعوضنا باي وجبنا هاد الجهه الاخرى باش عطاتنا دو اي، عطاتنا هاد القيمه، يعني اي كتساوي هاد الشيء مقسوم على اثنان، تو سامبلومون ما حسبناش داكشي مباشره. اوكي بيان، يعني بحال اللي قلتي تحايلنا على التكامل باش حسبناه. بيان.